السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله سوف نتعلم طريقة علاج سعال الأطفال الكبار أو السعال للكبار. الآن الوصفة لدينا قربة من الماء الساخن، قربة نضع فيها ماء ساخن جدا، زيت زيتون دافئ، قربة وزيت زيتون دافئ، ولدينا شاش رقيق. الآن الوصفة كالتالي: نعطي المريض 3 ملاعق بهذا الحجم زيت زيتون دافئ قبل النوم، 3 ملاعق زيت زيتون دافئ قبل النوم. بعد ذلك يتم طبعا 3 ملاعق سوف نعطي المريض. يتم تدهين صدر المريض بزيت الزيتون الدافئ، يتم تدهين الصدر بهذا الشكل كما تشاهدين حتى الرقبة، تدهين بشكل جيد بزيت الزيتون الدافئ حتى الرقبة. بعد ذلك نضع القربة هذه داخل جراب أو قطعة قماش حتى تبتعد درجة الحرارة عن الصدر مباشرة، هكذا بهذا الشكل. الآن بعد ذلك نضع هذه القربة الماء الساخن على صدر المريض بهذا الشكل كما تشاهدون. بهذا الشكل توضع القربة على صدر المريض ويترك لينام طوال فترة الليل، ويترك حتى ينام طوال فترة الليل، ويتم تغطيته كما تشاهدون بشكل جيد. بعد ذلك نقوم بوضع قطعة من الشاش، انتبهوا جيدا، هذه قطعة الشاش توضع هكذا أعلى منطقة الرأس، ويتم كمر منطقة الرأس بهذا الشكل. الآن يبقى المريض على هذا الحال لمدة تقريبا 4 ساعات. بعد 4 ساعات خلال فترة الليل يجب أن نقوم بتغيير قربة الماء الساخن. بعد 4 ساعات طبعا نقوم إحنا ونطلع قربة الماء الساخن ويتم تعبئتها مرة أخرى بالماء. هذه القربة يتم تعبئتها مرة أخرى بالماء الساخن ونضعها على صدر الطفل أو المريض بالسعال، مرة أخرى نضعها على الصدر بهذا الشكل، ويتم تغطيته مرة أخرى وترك هذه الشاشة البسيطة بهذا الشكل على الصدر ووجه المريض بهذا الشكل تبقى. وبإذن الله سبحانه وتعالى خلال ليلة واحدة سوف يتعافى المريض من السعال الشديد. نتمنى أن يستفيد كل الإخوة الذين يعانون من السعال الشديد أو الكحة من هذه الوصفة، ولا تنسونا من خالص دعاءكم. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.